السلام عليكم، صباح النور. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كتعاودوا كلشي مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير واموركم في احسن الاحوال. المهم والله الشعر ما عرفتش شنو نقول. قلت لكم نتمنى كاملين تكونوا بخير وتوحشتكم بزاف. الصبر هادشي اللي كيف كلشي مزيان، اموركم سالك سالك. كنت صداع البنات mais لانهم دايرين كيشطبوا، mais ماشي مشكلة ندوزوها ياك. المهم غنحبس حتى من بعد ونكمل معاكم. هنا البنات كرواصه mais انا ما بغيتهاش، غناخذ غير هذا وصافي. ونشد تليفوني شوية وصافي. هادشي اللي كاين. vlog اليوم خلطت فيه كلشي، خلطت فيه فرحه، خلطت فيه شوية ديال الحزن، خلطت فيه احاسيس ما كتقدروش كاع تخيلوا على راسكم. بصراحة بركت هنا ماشي عرفتي شحال، 5 شهور اصلا كنت جالسة 9 شهور، لا 3 في 3 كنت جالسة 6 شهور ومشيت تقريبا شهرين شي حاجة ورجعت هنايا ثاني كنت 6 شهور ورجعت كنت كاملة كاع شهرين ورجعت هنا دابا 5 شهور تقريبا وشي سيمانه. جلست هنا كانت زوينة بزاف بكل صراحة، فرحت فيها بزاف. كيمي روز غالي المهم داكشي زوين. ما كتبقى دائما عندك الشياق البلاد صراحة. باز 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 اللي المغرب واخا كيكون عائلة وكيكون وليدات وكيكون كلشي، دائما كتبقى عنده نقص داخلي خيب بزاف. انا هنا راه زعما وسط العائلة ماشي بوحدي ولا شي حاجة، وسط العائلة. لو كتشوف عافيت عافيت عافيت. mais المرات الاخرين قبل بالعكس، المرات اللي الاخرين مشيت غلط. هاد المرة نوريكم كديرها كيتجر كامل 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 كيتجر. المهم على العموم جمعنا شوانتنا، جمعت شنطتي، جمعت حويجاتي، وجدت غالباس لان عندنا نهار عرفتي دابا، عرفتي علاش انا تلفانه في الهضرة؟ لان non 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 كيمي non كيمي بشويش على. المهم بلاتي انا جيت نشرب قهوة. كاينه قهوة عربية مع شوية المسمن. المهم انتم غتشوفوا صافي. واخا انا ما عنديش مع القهوة العربية كما قلت لكم بنات، انا ما عنديش كاع مع القهوة العربية، ولكن تنحماق على القهوة بصفة عامة، ولكن العربية تجيني ما عرفتش شي شكل. المهم البنات هنايا كاين مسمن، كاين الخبز مسمن ديال القمح وكاينه حلويات ديال الشام، يعني هذا شامية، حلويات شامية راكم عارفين، شوية ديال الكنافه. المهم هادشي وصافي. خديت كاسي وغنمشي لبلاصتي، غنشد تليفوني ونجمع معكم شوية. هاد ال vlog كامل غير ديال التجمع، غير سمعوا وتفرجوا تفرجوا وصبروا معايا. اخر vlog بهذه الطريقة هو هذا ان شاء الله. صافي واخيرا نرجعوا المغرب البنات. المهم تغدينا في الدار. وصلتني واحد ال commande كنت طالبه، الحمد لله وصلتني قبل ما نرجع هنايا. كنت خديت كسيوه وماما خدات واحد les sandales، انا نوريه لكم كسيوه والله مازال ما لبستها وحق الله. صنداله شوفوا كيفاش دايرة، عرفتي فن البنات. انا نوريها لكم، ماما غتفتح دابا وتشوفوها. صيفية زوينة بزاف. زعما انا واخا وكا ما تلقاش قدي في الصنادل، يعني السبادريات okay كنلقى les marques كنلقى في قدي، اما الصنادل لا ما تلقاش كاع قدي. هذه هي الكتيبة اللي خديت، صيفية عريانه شي شويه. المهم الصنيديله هي هذه. كنت عارفه بلي راه كنصور غير story، كان كيسحب لي كنصور هكا اليوتيوب وما حطيتوش كاع story، سبحان الله. هذه هي الصنيديله، عرفتي جات في الرجيلات ماما جات زوينة بزاف. ما عرفت الثمن، mais هنا في المغرب تقدروا تلقاوها في الدو، في الدو كيجيبوهم بحال هاد الشكل كيجيبوهم. Mais راه ما خديناش حنا من الدو، ولكن الدو حتى هما كيجيبوهم. كانت ماما خدات واحد الوحيدة من الدو وتقريبا نفس الشكل، ماشي بحالها 100% mais تقريبا نفسه، وبقات عاقلة عليها. كانت بغات تاخدها mais بالدو ما كانوش جايبينها، السعودية ما كانوش جايبينها. المهم هذه هي الكسيوه، عجبتني بزاف، mais مازال ما لبستها كاع حتى نلبسها ونشاركها معكم هكا. بالمناسبة البنات راه دائما كنخلي لكم الانستغرام ديالي في صندوق الوصف، دابا غنخليه لكم هنايا الفوق. مرحبا بكم عندي في الانستغرام البنات. صافي البنات، دابا كنا جمعنا كاع الشوانط ديالنا. شفتوا الكسيوه كيفاش تجي زوينة، حتى نلبسها ونوريها لكم. اخباركم انا راه حقرتها حتى نكون دابا كنت كنصايب في المونتاج وانا نشوفها نقول non راه زوينة ماشي خايبة. البنات صافي هنا البسها ونصور شي تصويره بها ان شاء الله. راسك. يا ساولني راسي. المهم البنات صافي غنخرجوا من هنايا، هذا الكرسي. المهم اصلا الدار ديال بيتا وصلنا للنهاية. غنرجعو دابا صافي، غنمشيو ان شاء الله جده. غدا عندنا ال vol مع 8 ان شاء الله باذن الله. صافي هادشي اللي كاين. لحظات حزينة. ايش كيمي؟ قولي كلمة كيمي، تحبيني؟ قولي خليهم يسمعوا. حبك. قول لهم يسووا like وايش كمان؟ حديروا like اشتراك. طفي طفي وقولي بعدين. لا. Please. لا. خلاص زعلت. هذا غالي حلو هذا. المهم بنات، انا دائما هذه سنة في حياتي دايرة كل بداية نهاية. Donc جينا وبركنا، توحشت غنتوحش البنات بزاف كاع. دوزنا وقيتات زوينين، خرجنا ضحكنا بكينا كلشي درنا الحمد لله، شكرا لله. صافي. المهم نتوما معنا نصور لكم لقطات ديال الطريق. نخلي ان شاء الله الفيديو ديال le vol بوحدو، mais هذا غندير لكم ان شاء الله بوحدو. نجمع لكم فيه بزاف د الحوايج باذن الله. كما بغيكم نخليكم بعد فيديو. Bye bye. جدة لأن خرجوا من المطار الدولي ديال جدة، ما شاء الله مطار زوين كبير بزاف. حنا تحركنا بالليل لأن كانت شحال من حاجة خاصنا، وكانت عندنا الطيارة البنات مع 7:45، مع 7:45 ما ركبنا حتى 8. Mais كانت نتوما عارفين كتوصلوا 3 السوايع قبل، خصوصا بالنسبة لي أنا لأنني تنحيد la chaise ديالي، تناخذ la chaise وحدة أخرى. بزاف ديال الأمور بالنسبة للأشخاص في وضعية إعاقة كياخذوا الوقت بزاف في المطار، سبحان الله في أي حاجة. المهم إلا طلعنا الطيارة غير واحد الحاجة، بالعكس راه التعامل زعما ما تحسوش بالتعب ولا شي حاجة، أنا كلشي كيتكلفوا بيه، غير هذيك كتبقاي تحركي من هنا أجي لهنا. هذه اللي فيها شوية تمارة، أما هما كيتكلفوا بكل شي ليك وكل شي داخل في البي، غير خاصك كيفاش تقطع شنو اللي تقطع. المهم لاش هنايا طلعنا صافي، قلت اوه انا كنت في الطيارة، قلت صافي واخيرا انا فعلا انا تتوحش المغرب بزاف. تتكوني عندك بزاف الامور داخل ديالك، علاش بلادي هكا ولا هكا وهكا وكيفاش وعلاش ولكن une fois كتكوني في بلاد واحدة اخرى كتقولي لا بغيت المغرب. المهم هنايا جاب لنا الفطور البنات، عرفتي البنات هذاك زبادي مراعي يعني ياغورت. البنات الكاش. واحد جاي من السعودية يجيبوا لكم واحد المذاق، واحد المذاق، خصوصا هذا ديال ال mangue راه واعر بزاف. المهم كانوا دايرين للبنات اومليت ديال البيض، ومهم كرواسون راكم عارفين، انا وعسل ليمون، كتختاروا اللي بغيتو، كافي كما قلت لكم البنات كتختاروا اللي بغيتو. فالبنات عرفتي غادا وتتحرك الطيارة وانتي غادا ومشاعرك كتخلط، غادا وتتقولي واخيرا وصافي، وبزاف تاع الحوايج تيتخلطوا فيك. البنات هنايا ضروري ستوريات مع ماما وفيديوهات مع ماما ضروري ضروري. هنا راه الضحكة واصله ليا لدرجة العقل واخا ما عنديش كاع. المهم هادشي اللي كاين. بكل الأنبياء يا سبحان الله البنات، شوفوا هادي شحال مرة سافرت بحال هكا الغيوم كتبقاي تشوفي فيها لا سبحان الله. المهم البنات انا ما قديتش نصور لكم نهز ايديا بالنسبة للسحاب اللي كان كيبان، ما صورتوش مزيان لان فعلا ما كنقدرش نهز ايدي. وراكم هنا واحد شوية ندرقوا الصفاريه والخضاريه والالوان الطيفه ضروري، لان صراحة عييت بزاف وما كنتش ناعسه كاع. فانا اوف خاصني ندخل المغرب، خاصني ندخل بحله جديدة، ماشي لا بالعقليه لا بالحالة لا بكل شيء. انا كنهضر مع ماما باركين مجمعين، والله فرحانة البنات عارفين. المهم هنا البنات صافي وصلنا للمطار، صرنا قضينا ديك الاجراءات، كان التعامل top ديال top ديال هذا المطار ديال محمد الخامس الدولي، اكيد كان واعر التعامل، الناس طيبين، اللي كيتسناوك حتى هما طيبين، الموظفين كان واحد الطاقم كله مغاربة، عجبني الحال بزاف. donc صافي وصلنا للمغرب البنات كما كتشوفوا، كنا كنتسناو يجيو يديونا. صافي نتلاقاو البنات في فيديو واحد اخر. كنبغيكم بزاف، شكرا على دعمكم وشكرا على المساندة ديالكم. المهم دابا انا راه الحمد لله تقريبا شي شهر وانا هنايا. قلت لكم على الفيديوهات قدام، فعلا راه قدام، انا جيت طاحت وقال لي بزاف الحوايج ماشي زوينين، mais الحمد لله على كل حال. المهم هنايا فرحانة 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 فرحانة، وانا كنتسنى، وانا من النوع اللي ما تنقدرش كاع نتسنى، ولكن تسنيت وكنت فرحانة كاع. هادشي اللي كاين البنات، ما تنساونيش من الدعم ومن les likes ومن التعاليق اللي بحالكم زوينة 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 البنات. وعافاكم نوصلوا القناة ل10K باذن الله. كنبغيكم بزاف، bye bye.